تعال، شنو انت؟ لا تتفطر ويانا، لا مش وين؟ انا عرفت شنو فطوركم ونمت عمود لا تفطر وياكم. ها، شبيه فطورنا؟ ما مسويت لي محروقة صبعه، بردها بيها كسور، نوب تقولي لي اليوم محروقة صبعه، بدي اجيب وياي bandage الفها. ايش بيه؟ ما نفسي ما تتقبل ولا اكل. تتخبل، بالبشاميل سويتها. اوه، سويتها بالبشاميل، على اساس لبستيها ستره وفيونكه، ثقفتيها. ها، شبيه؟ بالبشاميل. شبيه؟ هي تبقى محروقة صبعه. اي، والفسنجوني؟ شوف، لا تظلين تتجاوزين. ولك ما يا متجاوز عليك. يا متجاوز تلبك، يا متجاوز. شنو كان؟ ولك مرقه اسمها فسنجون. ما اريد، لا، كليها كليها انت كليها. ما اريد انا. ليش؟ سوي لي فواكه، هرداك الفواكه. ها، ضميت لك افوكادو. افوكادو. إي. إيه، اسم الله عليك، بالشهر السادس الطفل لا يطيح. يا. ما اقدر، لازم تجيب، حامل جابت لي افوكادو، حامل. ولك انت شبيك النهار كله تقلد شاب، بس الحامل تاكل افوكادو؟ ما اريد، يلا روح. يا انت بطلت. فواكه. انتم ما اريد، يلا، حتى فطور ما اريد اتفطر هذه وياكم. طبك طوب، لا اي. تفطر. يلا، امشي. وروح اكل برا. بعد احسن، خفة وراحة. أوف. يلا.